مساء الخير. يعني أولا يسعدنا في هذا اليوم أن نعبر عن اعتزاز كبير في الموقف الفلسطيني الذي تجلى في الأمم المتحدة وعبر عنه خطاب الرئيس أبو مازن، والذي ضمن ما أكد هو يسعى إلى تعزيز الوطنية الفلسطينية وإبراز المظهر الذي تجلى للكرامة الوطنية والكبرياء الوطني الفلسطيني للشعب الفلسطيني في كافة أماكن تواجده. هذا المنحى السياسي يعطي قوة كبيرة لمكانة منظمة التحرير وللقضية الوطنية التي مثلتها على الدوام، ويلزم أيضا بتعزيز مكانة منظمة التحرير وتمثيلها وقدرتها أيضا على التعبير بشكل متواصل ودائم كما هو مطلوب في كل أماكن تواجدها للشعب الفلسطيني. هذا التوجه ضمن ما يعني هو تغيير في قواعد العملية السياسية. اليوم سيكون هناك بداية نقاش حول طلب العضوية في مجلس الأمن، ولكن نحن نعتقد أن أكثر من نصف الأهداف التي توخيناها من التوجه للأمم المتحدة قد تحقق، وهو إعادة وضع الملف القضية الفلسطينية في الأمم المتحدة، كسر احتكار الرعاية الأمريكية المنفردة لعملية السلام، تغيير قواعد المفاوضات التي لا تزال إسرائيل تصر على أن تجريها بصورة تسمح لها بأن تبقى متحكمة في طبيعة الحال التفاوضي في وضع الدولة الفلسطينية، وفي عدم السماح بإنهاء الاحتلال أو قيام دولة فلسطينية وفقا لقرارات الشرعية الدولية، وإنما وفقا للرؤية الإسرائيلية. ولذلك نحن متمسكون بالسعي والاستمرار السعي من أجل تغيير قواعد العملية السياسية برمتها. اليوم نحن في هذا الإطار أيضا نجدد دعوتنا لبدء حملة شعبية لاعتبار السيد توني بلير شخص غير مرغوب فيه في أراضي السلطة الوطنية الفلسطينية. هذا موقف ليس جديد، ولكن بدنا نؤكد عليه اليوم بسبب الدور الذي يلعبه توني بلير، والذي تحول من دور يفترض به أن يكون حياديا كممثل للجنة الرباعية إلى دور في ذو سلوك عدائي للموقف الفلسطيني. المكانة التي يجب أن يحصل عليها أو يكون في وضعها شخص يمثل اللجنة الرباعية الدولية تفرض عليه درجة معينة من الحياد، ولكن ما حصل هو أن السيد توني بلير انتقل بشكل صارخ إلى موقع العداء للتوجه الفلسطيني للأمم المتحدة لتسخيف هذا التوجه، ثم الأخطر من ذلك للتحايل باسم اللجنة الرباعية من أجل إجهاض هذا التوجه، سواء فيما قدم من مقترحات باسم الرباعية ليتبين أنها غير صحيحة، أو كذلك فيما بعد في مسعاه من أجل إدخال تغييرات حتى في بعض المرجعيات في عملية السلام، وكأنه بذلك يلعب دور موظف صغير لدى الحكومة الإسرائيلية. وغني عن القول أيضا أن لحسن الحظ أن يساعدنا في هذه الحملة الآن سلسلة القضايا التي بدأت تثار على السيد توني بلير في بريطانيا نفسها وفي العديد من الأماكن، والتي تشكك بنزاهته من الناحية المالية، وكذلك من نواحي أخرى متروكة هي برمتها إما للمؤسسات الدولية التي وظفته رسميا أو كذلك للرأي العام في بريطانيا وفي غيرها من البلدان. ولكن فيما يعنينا بشكل خاص هو خروج صارخ عن مهامه كممثل للرباعية الدولية وتحول إلى شخص يمارس بشكل عدائي سلوك سياسي ضد الموقف الفلسطيني سواء في الأمم المتحدة أو في غيره من القضايا. ولذلك نحن دعونا اليوم وندعو كل القوى وكل الأطر المجتمعية، وندعو أيضا نشطاء من الشباب والشابات على في منتديات ومواقع التواصل الاجتماعي من أجل بدء حملة لاعتبار توني بلير شخص غير مرغوب فيه لدى السلطة الوطنية أو في مناطق السلطة أو في مناطق الدولة الفلسطينية المستقلة. الأمر الثاني الذي أريد أن أتحدث به اليوم هو حول ما بعد أيلول، اليوم التالي لأيلول. نحن بطبيعة الحال ندعو ونعمل من أجل تصليب الوضع الداخلي كأولوية مباشرة الآن
تصليب الوضع الداخلي يعني حماية هذا الخيار السياسي وتعزيزه، واستثمار التضامن الجماهيري والشعبي الكبير مع التوجه الفلسطيني من أجل تصليب هذا التضامن وتوجيهه بصورة مفيدة أكبر بكثير في كل نواحي النضال الوطني. وهذا يعني الاهتمام أكثر في القضايا الاجتماعية للمواطنين والقضايا الديمقراطية للمواطنين، والاعتماد على شعار مركزي هو أن ضمان الحقوق الاجتماعية والديمقراطية هو ضمان للحقوق الوطنية أيضا. وبالتالي في هذا السياق نحن ندعو إلى إعادة النظر أيضا في التزامات السلطة الفلسطينية بمجملها واتفاقاتها، وفي هذا المجال بشكل محدد وبما يخدم كلا الأمرين، إعادة النظر في الاتفاقات وأيضا في تعزيز صمود الناس. ندعو السلطة إلى المباشرة فورا ومن طرف واحد بمراجعة قيم ونسب الضرائب والرسوم المقررة على السلع الأساسية بقصد تخفيض هذه الرسوم والسلع، وهذا جزء أيضا من التغييرات المطلوبة، لأن اتفاق باريس الاقتصادي يقيد السلطة الفلسطينية ويتعامل معها بصورة مساوية في موضوع الضرائب والجمارك وغيره مع إسرائيل، التي يوجد فارق هائل بين مستوى المداخيل بينها وبين دخل الفرد في مناطق السلطة الفلسطينية. أيضا في هذا الاتجاه يجب إعادة النظر في موضوع التنسيق الأمني بين السلطة الفلسطينية وإسرائيل. ندعو أيضا في هذا الإطار إلى تعزيز المصالحة بطبيعة الحال، وإلى اجتماع يضم كافة القوى من أجل البحث كما قال الرئيس أبو مازن بشكل معمق في موضوع المصالحة. الأمر الآخر، نحن نجدد دعوتنا مرة أخرى إلى تشكيل مجلس تأسيسي للدولة الفلسطينية المستقلة. نحن دعونا لهذا منذ فترة، والآن نعتقد أن آن الأوان من أجل تشكيل هذا المجلس التأسيسي، ودون أن يكون هناك تعارض بطبيعة الحال بين هذا المجلس وبين المجلس الوطني أو المركزي لمنظمة التحرير أو حتى مع المجلس التشريعي نفسه. ولكن كما نحن الآن ننتقل إلى تغيير في وضعية السلطة الفلسطينية ووضعية الدولة الفلسطينية على المستوى الدولي، هذا يتطلب أيضا تغييرات في المستوى الداخلي، وبضمن ذلك المباشرة بتشكيل مجلس تأسيسي للدولة الفلسطينية ينقل ويواظب ويتابع مجموعة من القضايا التي تتطلبها مسألة تأسيس الدولة الفلسطينية ويواظب عليها بشكل كبير، وأن يكون هذا المجلس التأسيسي ممثلا لكافة القوى والتيارات الاجتماعية والسياسية، وبحيث يستطيع أن يغطي نواقص عديدة قائمة في الوضع الداخلي من حيث التمثيل، ويسمح بخطوات أكبر إلى الأمام. على الصعيد السياسي أيضا نحن ندعو من أجل التعاون مع أشقائنا في الأردن وفي مصر من أجل ترسيم حدود الدولة الفلسطينية بواسطة الأمم المتحدة خلال الأشهر الثلاث القادمة. نحن لدينا حدود مع الجيران في الأردن وفي مصر، وطبعا هناك الاحتلال الإسرائيلي المستمر لأراضي الدولة الفلسطينية، ولكن في هذا السياق ونحن نتوجه إلى الأمم المتحدة نحن أيضا نتوجه من أجل ترسيم حدود الدولة الفلسطينية، وأن يكون هذا بجهد مشترك بيننا وبين الأشقاء في الأردن وفي مصر الذين لا توجد بيننا وبينهم أي خلافات أو مشاكل في موضوع الحدود. وبالتالي هذا يعزز المطلب الفلسطيني أيضا بإنهاء وحسم مسألة الحدود خارج إطار التفاوض الإسرائيلي أو الجهد الإسرائيلي لتغيير قواعد اللعب. فيما يتعلق في المفاوضات بشكل عام، نحن متوافقين تماما مع الموقف الذي اتخذته القيادة الفلسطينية بأنه لا عودة للمفاوضات دون الوقف الشامل للاستيطان ودون مرجعية حدود عام 67 وبقية القضايا كمرجعية دولية. وفي هذا الإطار أيضا بالنسبة لبيان اللجنة الرباعية هناك استيضاحات يجب أن يتم توجيهها بشكل مباشر، لأن هذا البيان كما هو عليه لا يغطي ولا يوفر متطلبات العودة للمفاوضات. نحن نستوضح بشكل محدد وما هو بالضبط المقصود بالإجراءات الاستفزازية من الأطراف واستكمال ما عليهم من واجبات. كما نفهم نحن قمنا بما علينا من التزامات، مطلوب أن يتم تحديد ما هي بالضبط هذه القضايا التي يطرحها بيان اللجنة الرباعية، وعلى إسرائيل أن تجيب بشكل واضح فيما إذا كانت ستلتزم بالوقف الشامل للاستيطان كأي أساس أصلا لمجرد الحديث في موضوع المفاوضات، بالإضافة بطبيعة الحال إلى
المرجعية الثابتة في اعتبار حدود عام 67 هي الأساس لأي عملية تفاوضية فيما يخص الدولة الفلسطينية. أعتقد أن المناخ الشعب الفلسطيني الآن هو يسمح بالانتقال إلى خطوات أكثر أهمية إلى الأمام في تعزيز المقاومة الشعبية، في بناء جبهة موحدة للمقاومة الشعبية، في تعزيز العمل مع حركة التضامن الدولي، وأيضا في تعزيز الوحدة الوطنية على أساس كفاحي. ومن هنا نحن سننطلق فيما جرى خلال الأيام والأسابيع الماضية من معركة سياسية بامتياز إلى تعزيز هذه المعركة السياسية بذات الوجهة التي ترغب في يعني تدخل الأمم المتحدة والمجتمع الدولي من أجل فرض الإرادة الدولية بإنهاء الاحتلال وإقامة الدولة الفلسطينية. ولذلك شعارنا المباشر هو إنهاء الاحتلال الآن وإقامة الدولة الفلسطينية الآن، وفي سياق ذلك بطبيعة الحال نعزز ونصلب جبهتنا الداخلية من أجل تحقيق هذا. شكرا لك.